Hi everyone and welcome back to my channel. How are you? عاملين ايه؟ النهاردة هناخد new words يعني كلمات جديدة. هو زي كورس بس احنا بنبدأ من الصفر علشان نعرف ننطق الكلمات وبعدين نبدأ ناخد جمل. ماشي؟ يلا بينا. Let's go. Apple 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 boat. انا طبعا اول حاجة هعملها ان انا هقرأهم بالانجلش وبعد كده هنبدأ نترجم. اوكي. apple apple boat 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 umbrella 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 house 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 dog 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 insect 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 egg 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 kite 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 food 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 lake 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 grass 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 mango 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 cake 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 noon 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 october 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 quickly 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 park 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 rain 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 sunny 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 tomato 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 walk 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 vegetable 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 yellow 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 box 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 zoo zoo zoo. اوكي انا قرأت كل كلمة كده بمعدل 3 مرات. ماشي يلا بينا نبدأ نترجم. طبعا apple عارفينها تفاح. boat مركب. umbrella شمسية. house منزل. dog كلب. insect حشرة. egg بيضة. kite طائرة الورقية. food طعام. foods أطعمة يعني. ماشي. lake بحيرة. grass حشائش. mango مانجا مانجو. كيك كيك. noon يعني وقت الظهيرة. حتى نلاقي مثلا نقول good afternoon. good afternoon يعني بعد الظهيرة. اوكي فنون يعني بعد الظهيرة او بعد الظهر يعني. اوكي. اكتوبر شهر اكتوبر طبعا. quickly يعني بطريقة سريعة. quick يعني سريع. quickly يعني بطريقة سريعة. اوكي. bark bark يعني منتزه. rain يعني مطر. sunny يعني مشمس. sunny. tomato يعني طماطم. walk يمشي. walk يمشي. vegetable يعني خضرة يعني خضار vegetables إنما المفرد vegetable. yellow أصفر. box box صندوق. zoo يعني حديقة حيوانات. اوكي كده نكون خلصنا الكورس بتاعنا. ما تنسوش تعملوا لايك and subscribe وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. See you later. Goodbye.